الرسالة دي يا أهلنا الطيبين مهمة جدا جدا للدعامة وللجياشة. أول حاجة يا جياشة ويا دعامة، إكرام الميت دفنه، إكرام الميت دفنه. فما ينفع يا جماعة بعد ما الشخص يموت احنا نطلع فيه بعربية أو نضرب رصاص زيادة أو نسيء له أو نسب له أو. والله يا جماعة بصراحة كده الكلام ده غلط كبير جدا جدا، غلط. وبرضه من هنا بوجه رسالة للسادة المواطنين يا جماعة، يا ريت يا ريت يا جماعة لو لقيتوا جثث تحاولوا انكم يا اخي تدفنوها، تحاولوا انكم تدفنوها يا جماعة، لو كان من الجيش او من الدعم السريع، لانه يا جماعة اكرام الميت دفنه. وما معروف يا جماعة الناس زي ما ماتوا يا جماعة يكون عورتهم باينة ولا. المهم في حاجات كثيرة جدا جدا. فعشان كده يا جماعة يا ريت يا جماعة، يا ريت يا ريت يا ريت يا جماعة، يا ريت لو لقيتوا جثث يا ريت يا جماعة تدفنوها. من ستر الله مؤمنا ستره الله يوم القيامة. ودمتم سالمين وفي رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والنصر قريب بإذن الله تعالى. جياشة فوق.